لونه اسود. اي. ولكنه لا ينتفع به الا اذا كان احمر اللون، فما هو؟ شاي شاي شاي. اجابه خاطئه، اعطيكم مهله ثانية. لونه من استفاد منه اذا ما يصير احمر؟ الشاي. لا. لونه اسود. لا. يصير احمر. اكو شيء ثاني. كلام الصح، لكن اكو شيء ثاني. الفحم. اجابه صحيحه. اجابه صحيحه. اجابه صحيحه. حلو. اجابه صحيحه. هسه شنو نسمع؟ اغنية تحيين بيها ست نسمه ونفرح وياك. يلا. جوز منهم لا تعاتبهم بعد، جوز شيلك عندهم ناس ما بينهم عجوز، شلون جازونا بهجر وبلا عذر، تالي باعونا بسعر ما ينذكر، هاي هم قسمة ووعد جوز منهم. الله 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 الله.